الو، انا سندريلا. قولولي ايه المشكله؟ عندكم بنت مش بتاكل الاكل بتاعها؟ يعني ايه مش بتحب الاكل؟ اسمها ايه البنت دي؟ امم هي مش عارفه قد ايه الاكل مفيد لينا ولجسمنا، وبيحمينا من الامراض اللي موجوده حوالينا، وكمان بيخلي صحتنا قويه عشان نقدر نلعب ونذاكر ونبقى شاطرين زي اصحابنا. لا، ما ينفعش نقول مش بنحب الاكل. الاكل كله نعمه ربنا، واحنا لازم لما نخلص الاكل بتاعنا نشكر ربنا عليه. طيب تحب نيجي ناخدها نحبسها عندنا لحد ما تخلص الأكل بتاعها؟ بتقول ايه؟ خلاص، هي هتاكل الأكل بتاعها كله؟ طب قولولي فين عنوانكم؟ خلاص أنا مش هاجي دلوقتي، بس لو ما خلصتش الأكل بتاعها كله كلموني وأنا هاجي أخدها لحد ما تخلص كل الأكل بتاعها. ولو خلصت أكلها كله دلوقتي لازم نكافئها مكافأة كبيرة ونجيب لها حاجة حلوة. اتفقنا؟ مع السلامة.